قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران، أنت العمران. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران. كيف امورك ابو رحاب؟ والله الحمد لله تمام ان شاء الله طيب. الحمد لله رب العالمين. الله يحفظك ويبارك فيك ويسلمك ان شاء الله ويكرمك يا رب العالمين ان شاء الله. انا لي ايام في المخيم. اهلا وسهلا. الله يكرمك. وصراحه يعني قصة ريهام قصة ملهمة. الحمد لله يا اخي، شو بدنا نعمل؟ الحمد لله رب العالمين. والقصة الواحد يعني يشوف فيها معاني كثيرة جدا. يعني ما اعرف ابدا بقصة ريهام ولا قصة الاب اللي يعني مثل كل معاني الابوة. شو بدنا نعمل يا اخي؟ الحمد لله. بالاساس انت ابو ايش وظيفتك اصلا؟ توزيع بالبلد، مازوت عكازية. اي توزيع المازوت طبعا، محروقات على البيوت، يعني محروقات على البيوت، محروقات التدفئة توزعها على البيوت. هذه وظيفتك من زمان. قبل. نعم. كنت في حمص صح؟ حمص المدينة باب الصباح. والحمد لله جينا لهون. كم سنة لكم؟ إنه 4 سنين يا 5 سنين يمكن بهالدوار، يا 4 سنين يا 5 سنين. 4 سنين في المخيم. وعيت بقى البنت بدها تدرس. يعني أنت الآن أصلاً وظيفتك أصلاً مش أنت شغال في المدرسة إيش بالضبط؟ آذن أول ما شغل آذن يعني فيها. أيوه، حارس في المدرسة. حارس المدرسة ما شاء الله. بس اشتغلت عشان ريهام. عشان ريهام يعني إنه نعلمها ندرسها هذا ونجيبها. نعم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. يعني وشباب طيبة هون للعالم الحمد لله، يعني أساتذة أنسات كلهم. طيب احنا حنكمل نقاشنا. واضح الشباب طلعوا الآن فرصة ولا إيه؟ فرصة. الآن الفسحة، فواضح الصوت الشباب ما حيخلونا نكمل. طيب أنا نروح خلينا نعيش معاها في الفسحة ونعيش معاك. بعدين نكمل نقاشنا إن شاء الله. طيب إذا بدك مرة بنجيبها يعني. يلا توكلنا على الله. يلا توكلنا على الله. إن شاء الله إن شاء الله. الله وسهلا فيك. اهلا استاذ سوار. كيف حلوه ريهام معاكم؟ ريهام هي زهرة الصف بصراحة. ما شاء الله. غير شكل لما نشوفها الصبح كلياتنا بنتفائل لانه على طول مبتسمة. ما شاء الله. على طول كنا بنحبها. والله احنا جايين من مشوار طويل، لكن دخلنا خلاص. 100 اهلا وسهلا. 100 اهلا وسهلا فيكم. وكيف هي شاطرة؟ شاطرة كثير. شاطرة ولا شوية؟ صادف آتا. شاطرة ولا شوية؟ قديش؟ قد البحر. الله. وهم شاطرين كثير ولا شويه؟
قد ايش؟ قد البحر. ما على شاء صوتك الله. يا ريهام. والله هي تعتبر من الممتازين، يعني بتتابع دروسها، بتحب المدرسة، ما بتحب تغيب حتى بالظروف، يعني بالبرد وبالثلج بتجي. حتى أنا بزعل يعني عليها، أقول لها أنا بعوض لك بأيام تكون مريضة أو شيء، قلت لها أنسي ما بدي أغيب، يعني يمكن كل السنة ما غابت ولا يوم. ما شاء الله. كثير بتحب المدرسة. وانا جايين طريق المدرسه، الطريق طين وصعب، وقبل تقريبا شهر تقريبا كان ثلج، المخيم كله ثلج. طبعا ما غابت ولا يوم. ولا يوم غابت. يعني ابوها احنا عرفنا دائما يوصلها ويرجعها. بيرجعها. بس حتى داخل المدرسه اخوها أيوة كمان معاها. الوالد بيجيبها وبياخذها على الميتور، بس داخل الحركه داخل الصف والمدرسه اخوها كمان. هي كانه متعلقه فيه شوي. ما شاء الله. بتحبه وهو بحبها كثير، يعني حتى نحن صارت علاقتنا فيه حلوه، لازم نشوفه كل يوم. كل يوم. ما شاء الله. الله يعطيك العافيه. خلاص انا ما اعطي لكم، اقعد وبعدين نكمل معك. تفضل بس ما تجاوب الا برفع الايد. لا ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله. طيب كيف بدنا نبلش؟ اول شيء شو بنقرا اول شيء؟ يلا 1 2 3. بسم الله الرحمن الرحيم. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خيرا فتحه ونوره وبركاته. كثير حلو. هلا بلشنا دعاء الصباح مشان يكون نهارنا كثير حلو. تمام؟ قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس 1 2 3 أكشن. السلام عليكم. اهلا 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 اهلا. صوتك. كيف اخبارك؟ انت ما شاء الله كل اللي في الفصل بيحبوك يا ريهام، كلهم بيحبوكي ما شاء الله. بس انا شفتك في المدرسه الكل قال عليك شاطره. مين؟ مين؟ المدرسه وكلهم قالوا عليك شاطره. قولي الاحرف يلا نشوفك حفظانه ولا مو حفظانه. ألف. وألف ثاني. وأرنب. يا سلام. أرنب. ألف أرنب. وباء. باء بابا. يا سلام. ليه اخترتي بابا؟ بتحبي بابا؟ تحبيك قديش بتحبيه؟ كثير. ليه بتحبيه؟ لأنه هو بيشتري له بطعمينه. بيشتري لك وبيطعميكي؟ يا سلام. ومين عم يجيبك على المدرسة؟ أبي. كيف عم يجيبك؟ على الميتور. على الميتور. في مرة تأخر عليكي؟ لا. ولا مرة تأخرتي على المدرسة؟ في مرة غبتي؟ لا. ولا مرة؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طيب أنت بتحبي المدرسة كثير؟ ليه بتحبيها؟ لأن بيجيبونا على المدرسة بكيف. ليه بتكيفي في المدرسة؟ لأن فيها ألعاب. وكمان؟ لأنه بيلعبوا معي بالباحة. مين اللي بيلعب معك في الباحة؟ بس صاحبتي اللي قاعدة جنبي. هي ريهام. هيام معليش آسف. هيام هي صاحبتك؟ هي أكثر واحدة بتحبيها؟ ليه أكثر واحدة بتحبيها؟ لأنها بتطلع من وتقعد جنبي. تقعد جنبك؟ ما شاء الله. قولي لها هناك شكرا يا هيام. قولي لها هنا شكرا يا هيام. شكرا يا هيام. ريهام في المدرسة أول من تحضر هي ريهام، ولا يوم غابت على المدرسة. ليه ما تغيبي؟ طب في ثلج وفي طين. لأنه ما بدي روح الدرس علي. يا سلام. لو راح إيش حيحصل؟ راح يحطوا لي 0. وما عايزة 0. أنت ما عايزة 0 صح؟ عشان تكوني دائما الأولى صح؟ أنت عم تيجي الأولى على الفصل؟ تيجي الأولى؟
ما شاء الله. ريهام إجباراً ولا يوم تغيب، لذلك للطالب اللي يغيب ويتكاسل عن المدرسة وهو عنده ما شاء الله مواصلات يمشي المدرسة وعنده مدرسة ما شاء الله مجهزة كاملة، فلما تشوف ما شاء الله ريهام والله تخجل وتقول عيب إنه الواحد يغيب من المدرسة. فأنت ما شاء الله عليكي، الكل حيتفرج عليكي، حيفرح فيك كثير، الكل حيفرح فيك كثير والله. والله ما شاء الله قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. الآن هذا كل يوم مشوارك؟ كل نهار كل نهار مشوارك. إيه. بس أبو ريهام الآن أيام الثلج يعني الشوارع شفنا أنا وياه الله يعزك بنجي بالجزامة يعني شايف كيف هلا هيك هذا الواحد بس مطر وصار برد شيل يعني شايف كيف؟ ايه. طيب يعني هي الجو ثلج وبرد وشوارع مثل ما شايفين الآن، يعني الآن يمكن هي مش كويسة. لا ما ايش اللي ايش اللي جابرك على كل هذا المشوار؟ اللي جابنا بدي اياها يعني اطلع مخطيطة البنت يعني تتعلم تتقوى هيك رغبتها مثل الاولاد يعني تروح وتجي على المدرسة وتقرا. نعم شايف كيف؟ هيك رغبتها هي. نعم. وهي الحمد لله يعني الله مقوينا مثل ما هي مبسوطة هيك أنا مبسوط والله. يا سلام. يعني ما عم بقدر أجيبها الحمد لله مكيف. نعم. بس هي كيف رغبتها في التعليم كيف؟ قوية. أنا من هيك جرأت يعني صرت أخذها وأجيبها من دراستها. إيه ما شاء الله فاهمة يعني أي شيء على الطير بتفهم. نعم ما شاء الله. إيه. طيب إذا هي الصباح أول ما تقوم إذا تأخرت عليها يوم إيش يحصل؟ والله هي بهي حالة مبكر بشيء. تقول لي أمي لبسيني أمي مشطيني بدي أروح على المدرسة. إيه. شايف كيف؟ إذا أنا عطلت مثلا في ابني بياخذه. طيب أنت الآن أول ما جيت أنت طبعا جيت ونزحت إلى المخيم. إلى المخيم. إلى المخيم. يمكن الواحد أول ما يجي للمخيم وطلع والله أنا أول طلعتي أنا رغبتي كله بس إنه ركب له أطراف أطلع على شي دولي أو على كذا بس مشان هالصغيرة هي أهم شغلة. إيه إنه تقدر تمشي يعني في يوم. ما زبطت معي الحمد لله. أنا بدي أطلع كنت اطلع عالجة ما زبطت معي ما أقدر. إن شاء الله تتيسر بإذن تعالى. إن شاء الله بإذن تعالى تتيسر. أنت أمرك يعني عجيب. يعني خليت وظيفتك واضطريت أن تمشي وتكون حارس في المدرسة. طيب في هذه المهنة الشريفة على أساس أنه أنت تكون قريب منها. مظبوط. يعني رغبة بنتك هي اللي جابت خلتك تتوظف وتغير حياتك مشان تكون هي مبسوطة تكون هي سعيدة يعني مثل ما بدها هي. نعم. عرفت شلون؟ إيه. والحمد لله يا أخي الحمد لله رب العالمين شو العالمين مثل ما بدها عم نسيرها وناخذها ونجيبها. طبعا احنا ماشيين مسافة يعني إلى الآن احنا واقفين وسط الخيام والمسافة طويلة، وأنا والله أتخيل منظر المخيم كيف أيام الثلج، هذا المكان كله ثلج وما ممكن الواحد يمشي، وأيام الوحل وأيام الثلج وأيام المطر ما أحد يقدر يمشي في المخيم. كيف هذا الأب يعني اللي هو مضرب مثل يوميا شايل بنته وماشي مسافة بعيدة للمدرسة وراجع فيها للمدرسة في كل هذا البرد بس عشان هي تتعلم بس عشان اهتمامه. وهذه رسالة يعني لكل أب. يمكن مشغوليات الحياة تأخذ الآباء عن أبنائهم، لكن كيف هذا الأب قاعد يصنع المستحيل عشان بنته في سبيل أنه يعلمها ويأخذها في الفسحة وفي سبيل أنها ما تنحرم من التعليم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يعلو البنيان هي اللي تفوتها وتعمر أوطان. دقيقة لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران. أقول بس إن هي دائما مستقبلها إن شاء الله. مين هذه يا ريهام؟ مين هذه؟ فاطمة؟ فاطمة أختك؟
يا فاطمة الزهراء، يا سلام كثير بتحبيها أنت. فاطمة كل ما تيجي المدرسة هي بتستقبلك؟ يا سلام. طبعا لما وصلنا قالت بس نزلوني هنا، أول ما وصلنا ريهام قالت بس نزلوني هنا لأنه فاطمة الزهراء هي اللي حتستقبلني. ففطومة دائما أول ما تيجي ريهام تكون منتظراها ومستقبلاها ولابسة ما شاء الله. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. صور الفرحة، صور معانا أخونا داني، والله بكى وما قدر يكمل التصوير لأنه قال كيف هذه الأسرة البسيطة في مخيم بسيط وكيف قادرة تصنع السعادة وكيف قادرة نفرح. والله ما استطاع، يعني هو فرحان بس من تأثر الموقف وكيف الناس بالبساطة تصنع سعادتها، والله ما استطاع أن يكمل التصوير وخرج للخارج. كيف من البسيط الناس تستطيع تصنع السعادة. النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما. أنت المضمون لكونك والعنف. كيفك والدتي؟ إن شاء الله طيبة؟ والله الحمد لله بنشكر الله الحمد لله. الله يكرمك إن شاء الله. طيب وكيف ريهام معك؟ ما في منا، فهمانة حبابة ذكية من كل شيء الحمد لله رب العالمين. ويعني ما شاء الله عنا كل شيء شاطرة فيه الحمد لله رب العالمين. نعم. واللي احنا بنحمد الله بنشكره يعني على هالبنت فهمانة وذكية وعين الله عليها يعني. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. ما حاولت تشوف لها طريقة مثلا للعلاج؟ والله حاولنا كثير، يعني ما حد مثل ما بدك هيك يعني جاوب معنا انه اطراف وكذا هيك كثير، يعني جمعيات تجي تصور هون وكذا تروح. اي مرات اخذونا ويجيبونا على الباب مشان اطراف ما يزبطوا، يزبطوا اجريه ما يزبطوا. ما ليش؟ ما زبطات مزبوط، ايام يفلتوا من الاطراف يعني. الاطراف ما يزبطوا معها، اللي هي يعني قلبه وهيك شغله انه تتعلم تقدر تمشي تروح وتجي فيهم. اي يعني ضلينا اكثر من شهر تروح وتجي تتعلم كذا هيك، ما بس اطراف ما. طيب عملتوا تقرير وصح تقرير، وهل متاح انه يتركب لها اطراف؟ ايه متاح. ايه ما في كلام جدي. هي ونحن اول يعني اكثر طلعت انا اطلع لهون انه طالع على تركيا طالع على كذا دول بس يعني مشان انه بركي الله هيك بعثنا شي اولادين حلال نعالجه. ان شاء الله. اي هاي اهم شيء عندنا، يعني انه تقدر بس تمشي وتروح على المدرسه تجي تروح كذا العلم، هاي اهم شغله. نعم ما شاء الله. يعني ما شاء الله ما بيصعب عليه شيء، كل شيء عنده رغبه ما شاء الله. إيه. بس يعني يلا بس يلا. يا شاء الله ما شاء الله. الله يحفظها لكم ان شاء الله. الله يحفظهم والله سعاده والله. إيه الحمد لله والله على البساطه هم كل السعاده والله. والله. كل السعاده والله. الله يحفظها ان شاء الله. حاجي انت شو اكثر حاجه بتحبي تلعبيها وتلعبي فيها؟ عاد هون تعيط كان عندها لابتوب بس ما قلت لك انكسر. اللابتوب؟ كانت تلعب فيه. ايه وينه؟ مكسور ما عندها. جيبي روحي عند الماما. اها وينه؟ جيبيه. هي كانت تدرس علاج كمان بالاحرف يعني. تدرس عليه. وقعت هون يلا جيبي. يا سلام. هي عندها لابتوب حقها؟ ايه قبل كانت تدرس فيه. اي عمل كسر. انا افتكرت لابتوب طلع ايباد. تعالي ماشي. بسم الله. هذا تبعك؟ انكسر ما عاد. مكسور. ما بيشتغل؟ هذا هو. هذا الايباد حق الحلوة ريهام. ايش حصل عليه؟ ايش حصل عليه؟ أنا كان هذا الطفل وقع من إيدي انكسر. وقع من إيدك انكسر هنا؟ الآن يشتغل ولا ما يشتغل؟ ما يشتغل. أنا أعمل له. شو بتلعبي فيه أنت؟ في الآيباد شو بتلعبي؟
شو بتعملي فيه؟ أحرف. شو أحرف تتعلم فيه؟ ألعب أحرف. أحرف قرآن، تلعبي أحرف وكمان وكمان ننزل لعبة مخيات. وكمان ننزل لعبة طبخ. لعبة طبخ. وكمان يلا طيب تقري لنا صورة؟ يلا اقري. شوفي. يلا اقري. اقري يلا. هات يلا يلا اقري. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أعطيناك الكوثر فصلي ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. ما شاء الله. أول ما شيء شاء أعوذ بالله من الله. الشيطان الرجيم. انت لما تكبري شو بدك تكوني؟ لما تكبري مهندس. والله اللي خربطتني. مهندسة. اللي خربطتني. ليه مهندسة؟ أنا شاطر. كيف؟ أنا شاطر. لأنه شاطر. اي لأنك شاطرة. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما. احنا بما انه ريهام هي كانت فرحة المخيم، وهي كانت السعادة الحقيقية لنا، وهي اللي طلعتنا من جو الألم الموجود في المخيمات بابتسامتها، وهي الأيقونة لكل من يشاهد الحلقة ولكل من يعني يحاول أن يستلهم معنى الاستقرار في التعليم، وهي الأيقونة اللي تصدر لكل العالم كنموذج يعيش في المخيمات وبهذه الوضعية ويصر على التعليم. كانت نموذج، فاستحقت أن نهديها حاجة بسيطة جدا وابتسامة بسيطة جدا، وأنا أعتقد هذه الابتسامة وهذه الفرحة تسعد كل من يشاهد هذه الحلقة بكل تأكيد. هذه مفاجأة بسيطة إن شاء الله تحقق لها السعادة والفرحة. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا. شو رأيك فرحانة؟ قديش؟ كتير. كتير قديش؟ قد البحر. قد البحر بس البحر؟ أها. سمكات. السمكات وكمان وجات. وجاته. طيب أنا جايب لك هدية صغيرة صغنونة، جايب لك إياها. تعرفي شو هي؟ خمني شو هي؟ تفكري؟ طيب غمضي عينك، غمضي عينك. إيه، غمضي عينك. خليكي مغمضة عينك، خليكي مغمضة عينك، خليكي مغمضة عينك. فتحي عينك، ما في شيء. قد يعلو البنيان شو وتعمر هذا؟ أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران. شو حتسميها؟ زهرة. زهرة؟ ليه زهرة؟ لأنها حلوة. لأنه أنت حلوة وأنت تستاهلي أكثر من هذا، تمام؟ إن شاء الله تدرسي فيه وتحفظي فيه، تمام؟ وتظلي دائما مبتسمة. الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران. النعمة
ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما، أنت المضمون لكونك والعنوان. شفنا فرحة ريهام، وهذه كانت مفاجأة بسيطة جدا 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 لريهام، لكن إن شاء الله لدينا مفاجأة أكبر لريهام في برنامج عمران، وإن شاء الله تكون المفاجأة لفتاة وطفلة وبسمة هي تمثل العمران الحقيقي للأوطان. قد يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما. طبعا إلى حد ينتهي الدكتور من الفحوصات لريهام، قلنا نستغل الوقت ونتكلم عن الصدفة اللي جمعتنا بهذا المركز. طبعا أنا أعتقد أنه هذا استوق من الله سبحانه وتعالى وكرم من الله سبحانه وتعالى، لأنه مدينة جرابلس مدينة بسيطة لا توجد فيها خدمات، لكن الفكرة كانت أنه ريهام المفاجأة الكبرى، بما أنه هي بطلة لهذه الحلقة وبما أنه هي أيقونة ومثال يحتذى به لهذه الحلقة، أنه نحاول أن نخرجها إلى تركيا لكي تتعالج ونجد لها الحل. لكن مصادفة وجدنا أنه بيت الزكاة الكويتي جزاهم الله خير الجزاء لديهم مركز من أحدث المراكز الموجودة وفرع لمركز في إسطنبول. الجميل في هذا المركز كما نرى الأدوات الموجودة في هذا المركز من أحدث الأدوات، ويتم إرسال المواد الرئيسية والتقارير الرئيسية إلى ألمانيا، ويتم تفصيل الأطراف وإرسالها إلى إسطنبول ومن ثم إرسالها هنا. لذلك كل الأطراف التي تقدم في هذا المركز هي أطراف حديثة ومتطورة بصورة كبيرة جدا، ناهيك عن الكادر الطبي الذي يمتلك خبرة كبيرة جدا في هذا المجال. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا الأجر في ثواب أهلنا في الكويت، ويجعل في ثواب المغفور له الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح الذي انتقل قبل فترة إلى جوار ربه. وبلد الإنسانية أو كويت الإنسانية لكم كل الحب وكل التقدير، وأثر هذه الصدقة وهذا العمل وهذا الجزاء نجده هنا أمام أعيننا، فنسأل الله أن يعود عليكم بكل النفع والخير والبركة بإذنه تعالى. يعلو البنيان وتعمر أوطان، لكن أساس المعمورة أن نبني إنسان. ذاك هو العمران، أن تبذل ما أمكن دوما، أن تبني أملا وسلاما، أن تنشر حبا إلهاما. ذاك هو العمران، بقليل أو حتى بكثير، ما دامت نيتنا للخير الكل يساهم في التغيير. ذاك هو العمران، النعمة لا تبقى قد ترحل يوما، إلا بالشكر تزيد لنهنأ دوما، أنت المضمون لكونك والعنوان، أنت العمران.